السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا جميع أي دولة كيدعم القناة وكيدير إعجاب وكيبارطاجي لي فيديو، شكرا لكم. اليوم غادي نتكلم لكم على عقود العمل. نعم، عقود العمل اللي متاحة للجميع وبالفيزا ديالها، بالتأشيرة ديالها. نعم، هادشي جديد، ماشي مكتب توظيف ولكن عقد بالفيزا. يعني إلا مشيت تقبلتي بهذا المعنى أنها في حالة استيفاء الشروط كتحصل على تأشيرة الدخول إلى كندا مع المشغل ومع الحكومة الكندية. هذا موضوع مهم جدا، وهذا الشيء من موقع حكومي، ماشي موقع يعني معتمد أو خاص. شوفوا معايا مزيان هنا، يعني الناس اللي كتقلب على عقود عمل هاهم 482 offres représentant sur 1352 postes accomplis. Consultez régulièrement بلا بلا بلا. هادشي كله شوفوا معايا مزيان، هادي باش حطاها الحكومة الكندية في لابونك ديالهم. الناس اللي كتقبل كتاخد فيزا، يعني خصك تقبل في جميع المقاطعات. هاهم بريبوزي وشامب. ناخدو مثال كهذا، غادي نوريكم الطريقة كيفاش تابليكيو ليهم من بعد. شوفوا تقراو نيطواياج، هادشي ديال لي زوتيل، فيه كلشي بريبوزي و شامبر، يعني الناس اللي كتخدم في النظافة ديال الأوتيلات يعني، وهادشي التوريزم. اش فيه هادشي غادي غادي اش كيعنو اش خصو يعمل، شنو هما لي زيكزيجونس ليكسبيريونس، اش خصو يكون عنده، يعني تجربة، تكون عنده لياقة بدنية، ميكونش مريض. 4 heures doit être capable سولفي تهز واحد 20 5 كيلو ولا 6 كيلو شي حاجة. هادشي هادي من الشروط كتلقاوها دائما في جميع المهن. ديبلوم ديتود سكوندير، يعني باك نيفو باك. هذا واش يبغي يقولوا باك نيفو باك. سو ديبلوم او سيت فورماسيون سويتي ماشي اوبليغاتوار، ماشي ملزومة. نيفو دو فرونسي كورون، يعني كتواصل ماشي اكسبير. سويتي نيفو انجلي بون، هادي حسب واحد المقاطعة انجلوفون. كاينين مقاطعات فرنسيين غادي تشوفوهم. علاش خدت لكم هذا كمثال؟ نومبر داني ديكسبيريونس، اللي عندك ليكسبيريونس مينيموم اون اني، يعني عام ديوغي. كونترا، هذا هو المهم والجديد. هادي دي كونترا ترافاي ديوغي انديتيرميني، يعني مفتوحة. سور لو سالير سون كونفيدونسيال، يعني منك المشغل مني قبلك. لوجمون فورني، وي. شوف غادي يعطيك فين تسكن. بريزون شارج دو فواياج، نو، تخلصها لراسك. ديميناجمون بريزون شارج، نو، ولكن فين تسكن يعطيك فين تسكن. اسمعوني الناس مزيان، انا دابا كنعطيكم في عقود عمل مباشرة. lieu de travail Colombie-Britannique, je vais déposer ma candidature pour ce poste, avis. هنا تكليكي هنا وغتدخلو. ناخدو مثال، شوفو معايا مزيان. فوت كوريال، ندخل هاد الكود سوماتر. فاهمين؟ هادي عقد عمل، هذا عقد عمل. غادي ندخلو واحد اخر، هانت كونطرا. لا فك الشروط باش تاخد فيزا، ماشيش الناس اللي كتقلب عليه، مباشرة مع الحكومة الكندية. هما يعطوك فيزا مع المشغل، ولكن دائما الا كنتي كتسوفي الشروط. ناخدو واحد اخر، ناخدو مثال اخر. شنو؟ نوفو سكوتيا. ها المقاطعات اللي كنت نتكلم لكم عليهم، ميكانيسيان كويزيني. شوفوا هذا نيو برونزويك، ندخلو لهاد كويزيني. هذا موقع حكومي لإعطاء العقود. هادو عقود عمل متاحة، يعني كاينة موجودة بهاد الشرح المفصل. غادي ندخلو له وغادي تشوفوا كيف.
كيف كتشوفوا هذا واحد اخر، هادو كلهم عقود عمل. كيف كتشوفوا هذا مثال اخر، هادو كتشوفوا كاينه اكثر من جو مابيل بيان اكثر من 780 ولا والله ما اظن 700 ولا 780 عقد عمل موجوده للناس العمال الاجانب. كويزيني، بلومبي، بو نابورت. ها واحد كويزيني بروفيسيون ميتي سيكتور، هذا في نوفو سكوتيا، نومبر بوست 1 ديك بون نوفو سكوتيا امبلويي مانتني. هادشي اللي كيطلب غادي تقراو راسكم. لابارونس طواليطاج تكون نقي، تكون مزيان، تكون تبان بون. هادي من الشروط دائما في اي مهنه. فورماسيون ديبلوم فورماسيون بروفيسيونيل، يعني تكوين مهني. سو ديبلوم سيت فورماسيون يكزيجي يكون عندك تكوين مهني. هادي غنترجمها لكم باللغه العربيه ديالكم في الدول اللي كتسمعوني منها، ولا حتى الدول الاوروبيه. ديبلوم تكنيك كتسميوه اون فرونس ولا شي حاجه، سي سا ديبلوم تكنيك يعني بحال تكوين مهني في الدول العربيه، ولا التكوين ولا التاهيل المهني. نيفو فرونسي كورون، لونغ فرونسيس اكزيجي. نيفو اونغلي كورون، ملي كيقول كورون يعني كتواصل. exiger, expérience, demander 5 ans, durée max, cette expérience professionnelle, sa durée sont exigées, contrat. شوفوا مزيان، contrat عقد، contrat de durée indéterminée مفتوحة. هادشي الثمن منك المشغل. افونتاج لوجمون كيعطيك فين تسكن حيت انت هذا عقد، هذه هي الكونطران الناس كتقلب عليها. بهذا المعنى انا كنعطيكم دابا هاد الاخبار هذه. Information complémentaire catégorie de visa, déplacement horaire particulier, dispositions for the Western Nova Scotia, lieu de travail, Nova Scotia, Halifax. Je vais déposer ma candidature à ce poste. Bon. ندخلوا ليها كمثال. غتدخل الكوريال ديالك وغتدخل هذا الكود هنا وغدير سومان باش على عقد العمل اللي موجود، اللي يعطيك في السكن ويعطيك جميع المستحقات ديالك باش ويعطيك الفيزا التأشيرة. اسمعوا لي، ولكن دائما لا تقبلتي في العمل، يعني هذا عقد عمل موجود مع الحكومة الكندية، ولكن بشروط ان خص المشغل يلقى فيك المواصفات توكور. لان هذا الشيء هاند كود سي ان بي. يعني شنو هذا السي ان بي؟ هذا لو كود هذا ان هاد ليميتي ما كيأثروش على المهن اللي في كندا. ما شرحتها في واحد الحلقه سابقه. يعني محتاج العامل الاجنبي اللي ما ياثرش على السوق ولا المنافسه الكنديه الداخليه. بشرح مبسط، ها هو لو كود ديالو، يعني غوفرنمون ابروفاتو، يعني وافقت عليه باش تعطي الحق لهذا المشغل يجيب عامل اجنبي. ها النيميرو ديالو، نيميرو دو بوست نوفو سكوتيا، يدور في جميع المناطق. هم ليو ترافاي اونتاريو تورونتو، كويزيني. ها الكود ديالو 63. هادو اللي كنشوفوا الكود يعني راه عقد عمل. هذا موجود. كوك يعني كويزيني. غادي ندخلوا له، غتشوفوا كلاسيفيكاسيون ناسيون دي بوست سي ان بي، يعني اوتوريزي. هذا بالونجلي، يعني غادي تقراو تشوفوا الناس اللي كديبلوم بروفيسيونيل، تكوين مهني، نيفو فرونسي بيلانغ، تهضر شويه فرونسي اونجلي. راه كاين حتى في الدول في المقاطعات الفرنكوفونيه، حيت كاينين بزاف. دوموندي دوري مينيموم 3 ans. اوكي. cette expérience professionnelle, contrat, شوفوا معايا، contrat à durée indéterminée. rémunération horaire, montant. هو هذا كاتب لو مونطون، ما كاتبوش اللي غادي يخلص به، de 18h à 18. bon. avantage logement fourni، هذا ما عطيش السكن. بون هذا طورونتو ما عطيك السكن. الاخرين في المقاطعات الاخرين عطيك السكن. ناخذ مثال اخر. مثال اخر، كاين دي ميكانيسيان، دي زيليكتريسيان، جميع المهن لي ميتي سبيسياليزين كنتكلم لكم عليها. يعني الا تقبلتي في هذه اوتوماتيكمون كيعطوك الفيزا، كتدخل بدخول سريع لان عندك كونطرا، عندك اوفر دومبلوا اللي كنتكلم عليها دائما. غتدخل مباشره
وتخلص ويعطيك امتياز. كاين المشغلين اللي يعطيك السكن. شوفوا هذا دوزيام كوزيني بور ويسترن. ويسترن هذا جو كرو سي ان اوتيل. وي ويسترن كويزينيير كونسلتي. بون هادي يعني كي ما غاديش ندخلو السي ان بي، كي يحترم السي ان بي باش ما نكثروش في هاد لا فيديو. ديبلوم فورماسيون بروفيسيونيل، تكوين مهني اكزيجي. نيفو دو فرونسي كورون، كتواصل كتفهم كتجاوب. المهم ما كيطلبوش منك تكون هاي يعني شي دبلومات عاليه. كورون كتفهم شويه وكترد. ديغي بون ديغي ماكس كونطرا. اسمعوني حنا كنهضروا دابا بدي كونطرا ديغي انديتيرميني، مفتوحه، عقد عمل مفتوح. سور لو سالير سون كونفيدونسيال. وي حتى كيقبلك المشغل باش كيعطيك المعلومات بشحال كيخلصك. شوفوا معايا مزيان. لوجمون فورني، وي كيعطيك فين تسكن. هادي راه سرار هادي، ولكن هادي نوفو سكوتيا. وي في مقاطعه. هادي دو كونطرا، عقود عمل في الحكومه الكنديه. ديميناجمون بريزون شارج، نو ما يخلصش لك السفر وما يخلصش لك، ولكن على السكن راه غادي توفر واحد $1000 في الشهر. هادي باش نقول لكم كندا كومون سا مارش. غالي الكره هنا في كندا، في اي منطقه غالي، سيرتو في المدن. فين؟ نوفيل ايكوس، هاليفاكس. هاهي راه كيهضروا فرونسي هادو. جو في ديبوزي، ها الكود ديالو. هذا عقد عمل موجود، خص المشغل يلقى العامل يعني يتفاهم، يلقى فيه، كيعطيه لوطوريزاسيون، كيصيفطها للغوفرنمون اوتوماتيكمون. راه حنا في السيت غوفرنمونتال كيعطيه لوطوريزاسيون، كيعطيك لوفر لا بروميس دومبلوا، كدير الاجراءات ديالك، ما يكونش فيك دوسي كريمينال، دوسي ميديكال، وكتعطي المعلومات ديالك وكتجي اونطري اكسبريس. بور لي ميسي سبيسياليزي حتى دي كونطرا دو ترافاي. هنا كتشوفوها مزيان، لو ترافاي. هاهي ندخلو ليها. فوالا فوت كوريال و لو كود، كل وحده بالكود ديالها. اونطري لو كود سيكوريتي، سو متر، وكتكمل الاجراءات. اوفر دومبلوا، كاين 482 اوفر دومبلوا، عقد عمل. بلوس représentant 1352 postes accomplis. دي بوست اكومبلي. ها هم فيهم كلهم غادي تختار اش بغيتي. شوازي الميسي كلهم. كتلقى الميسي ديالك، كتدخل ليها، كتواصل مع المشغل بالكود اللي كاين فيها، لانه اوتوريزي بار الغوفرنمون كنديان يعني السي ان بي. كيوافق لك، كيعطيك الاجراءات ديالك، كتدخل دخول سريع للعمل ك ترافايور سبيسياليزي. كنتمنى هاد الحلقه تكون مهمه جدا لكم، لأن هذه فرصتكم. هادي وهادشي راه مجاني وحكومي، وما كاين حتى شي وسيط، كاين شي انترميديير. يعني كتبقى عليك انت الكفاءات ديالك، كتوافق الشروط، راك غادي تدخل وغتجي كعامل هنا بكندا. كنتمنى لكم الخير. عجبكم هذا الفيديو دعموا القناه وبدي لايك، لان هاد المعلومات القيمه دائما غادي تكون عندكم والموثوقه من مصادر موثوقه. شكرا لكم، الله يعاونكم.